مرحبا شباب، قناة MedicalScribe للشروحات الطبية. هذا الفيديو حنحكي عن Integumentary System اللي هو الجهاز الغلافي. حنحكي عنه from an anatomical point of view. الانتيجومنتري جاي من كلمة لاتينية هي الانتيجومنتوم، واللي معناها covering يعني غطاء أو غلاف. فحنستنتج إن الانتيجومنتري سيستم هي مجموعة تراكيب اللي حتسوين ال outermost layer of the body، يعني مجموعة تراكيب اللي حتسوين الطبقة الخارجية مال الجسم. ومن الانتيجومنتري سيستم اجت الديرماتولوجي أو الجلدية، اللي همين جاي من كلمة إغريقية الأصل هي الديرماتوس، واللي معناها السكين أو الجلد. فالديرماتولوجي هو فرع من فروع الباطنية اللي يعالج الأمراض الجلدية وملحقاتها طبعاً. فهاي فد معلومة مختصرة لكم حتى نعرف أصل شنو ندرس. تمام، هسه نرجع على الانتيجومنتري سيستم مالتنا. هذا السيستم حسب تركيبه حيتكون من شغلتين أساسيتين اللي هما السكين والسكين أبندجز. والسكين أبندجز تشمل مجموعة تراكيب اللي هما الهير والنيلز والسويت جلاندز الغدد العرقية والسيبيشيوس جلاندز الغدد الدهنية. لأني كلهم حنحكي عنهم وحدة وحدة وبتفاصيلهم بالفيديوهات الجاية إن شاء الله. هذا الانتيجومنتري سيستم بشكل عام حيعتبر physical barrier، يعني حاجز مادي ما بين ال external environment وال internal environment. إيش حيسوي لنا هذا الحاجز المادي؟ حيوفر البروتكشن والمينتننس، يعني يوفر الحماية والصيانة للجسم. هاي المين ايديا أو البيج بيكتشر of the integumentary system function. ومثل ما قلنا إن الانتيجومنتري سيستم حيتكون من جزئين اللي هما السكين والسكين أبندجز. هذين السكين والسكين أبندجز كل واحدة منهم إلها وظائف معينة حنعرفها بعدين، بس بالأخير حيحققون البيج بيكتشر of the integumentary system functions اللي هما البروتكشن والمينتننس. فهذا كان شرح خفيف ومختصر مفيد عن الانتيجومنتري سيستم. وها هي، نشوفكم بالفيديو الجاي ومع السلامة.